اش واقع، ما عرفتش اش واقع. انا يمكن داكشي اللي درنا لهم في الدار بعدا ما نقولش لك، انا انت كتشوف بعينيك الرئيس كاين وسط الملعب، انا ما غنمشيش الرئيس وسط الملعب تيضرب اللعابه بالرجاء امام الحكم، تيضربهم من سنة mi-temps تيضربهم، ال commissaire des matchs كياكل ما عرفتش شنو هي الحيوان دخل وصافي. هادشي اللي كاين. كاين 10 ديال الاصابات، كاين 10 ديال الاصابات دابا les ambulances هما كاينين، هما راه جاو، راه حنا عيطنا لهم. ال consul راه تيشوف بعينيه، كيشوف هادشي اللي واقع. الامن اللي كيضرب الله اعلم، انا ما عرفتش علاش. انا راه كنا تضرب، انا ما عرفتش، انا ما عرفتش ولكن علاش ما عارفش، انا ما عرفتش علاش. ولكن نقول لك من الرئيس راه مسجل، انا ما نعرفش شنو نقول، راه مسجله القناة الرياضية مسجله. من رئيس فريق تيقول على لعابه الرجاء والمسؤولين نتوما اليهود، وبلا ما نقول لك الكلمة اللي قال اخرى. donc هذه مسالة اللي خطيرة، راه الرياضية مسجله كلشي، راه غادي تخرج داكشي اللي كاين. والله راه حشومه وعيب وعار انك تجي لواحد البلد اللي ما شفتش الله يمسهم وكما مثلا قتلونا. هادشي اللي بقى، هادشي اللي عطا الله.